بعد ما المغاربة هبلوا، دوك حنا ندخلوا رواحنا. خاوتي، اللي يعرف دار رؤوف، باباه، اختو، يماه، كش واحد من دارهم l'essentiel يقولوا يبعث لي في ال privé هكا باش نلجؤوا للتحكيم الدولي. مشوا معنا اشرس الخبراء في القانون الدولي كما حمزة بن علاق. المهم، علاش نحتاجوا؟ تاريخ الميلاد تاعو، رقم جواز السفر، التوكيل، procuration، باش نقوموا باللازم. على بالك باللي انا بالي يقصروا برك، يداو le compte. حتى ما تخش في راسك كيفاش حكومة مغربيه، حكومة complète، يدو compte لطفيل ويبدلوا له الاسم. واش من الاسم؟ انا كي شفتهم داروا اسم تاع فوكس نيوز ما قلت ما كاش منها. مالا بصرا هذه واش من تاع فوكس نيوز؟ من اكبر الشبكات الاعلامية في العالم. واش بيك؟ ما تخش في الراس. زعما يدوا له compte يسموه فوكس نيوز، شوية ما تخش في الراس. كون سموه المغربية باك تدخل لي في راسي مع الاول نامنها، سما ما امنتهاش حتى تلاقيت بالفيديو تاع دوكا تاع اوبيرا. قال لهم يا ودي هاي ليكم، خاطر هو abonné معاه، سما يعرفوا، سما يقدر يتاكد. انا مانيش abonné معاه، ما نقدرش نتاكد. المهم دخل قال لهم ها هاي فوكس نيوز وراهم دايرين live، وهو او من نيتهم هذو. ايه، دوك نشوفوا التحكيم الدولي الزواوي.